السلام البنات، كي درتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بالف خير. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الوصفة ديال الكزيمه، تقضي على الكزيمه وزويونه، زعما تتحيدها، ما كتبقاش تدور بك ديك الكزيمه اللي كتكون بين الصبعان وكتبقاي تحكي، تيبقى فيها بين الصبعان، تيبقى الماء تلوضو وداكشي، ما كنشفوش تيبقى ياكلك وكتولي لك الكزيمه والتشققات ديال القدام وداكشي. البنات انا غنوريكم واحد الوصفة. هانتوما كنحتاج الطين وكنحتاج الزيت والحنه والحامض والخل، هادو هما 4 5 المكونات. ولا بغيتو ما دير، المهم هانتوما غندير لكم جوج وصفات، غندير لكم اللي بغيتوها ديروها، اللي عندكم موفره ديروها. هانتوما هاد الوصفة هادي اللي درت دابا، انا درت غير الزيت البلدية والطين، ها هو الطين، درت غير الزيت البلدية والطين، 2 معالق الطين ونص معلقه ديال الزيت البلدية، وحركتهم مزيان صافي. ملي كنبغي تنرونهم الصباح، في الليل ملي كتبغي تنعسي البنت كتغسلي رجلك، البنت ولا ولد اللي كان، مراة ولا راجل، المهم اللي عنده الكزيمه هادي راها مخيرة البنات. المهم كديري 2 معالق ديال الطين ونص معلقه ديال الزيت البلدية، كديريهم الصباح وتخليهم حتى يطلقوا. في الليل كتغسلي رجلك تنشفيهم وكديريهم بحال الحنة، كتلويهم بحال الحنة، كتحني بها رجليك صافي، وكتديري التقاشر. عاود لا غد ليه عتبيها غير 3 ايام، غير 3 ايام البنات انا مشات عندي البنت في فمي. المهم غير 3 ايام البنات غادي ديروها صافي، ما تبقاش تدور بكم وتا القدام ديالكم كيرطابوا. هذه الوصفة الاولى البنات. الوصفة الثانية كديري الحنة، ها هي كديري الحنة والحامض والطين. ما بغيتيش ديري الحامض كديري الطين، كديري البنات الخل، كديري الخل، كديري معلقه الخل، كديري معلقه الحنة، وديري 2 معالق ديال الطين وكتحركيهم مزيان. بغيتي ديري حتى قطيرات الحامض ماشي مشكل، ديري قطيرات الحامض ورونيهم مزيان وخليهم عاود يطلقوا حتى الليل. من تبغي تنعسي عاود نفس ديال اللي بحال الزيت، نفس هاد الطريقة هادي، غتخليه في طبيصيل ولا في كاس ولا في هذا، كتخليها 3 ايام عاود تديريها، كديريها لقدامك بحال الحنة، بحال الشكل ديال الحنة كديريها صافي. ولا غد ليه كتبعيها 3 ايام. والطينه البنات هذا عندي بحال هذا، كانت عندي تهرسات وخليت واحد الشقيفات منهم، هما هادو اللي دقيتهم وغربلتهم وخليتهم، هما هادو البنات صافي. كديري اما ديري الزيت والطين بوحدو، اما عندك الحنة والخل والحامض ديريهم، راه بحال الحامض والخل بحال، اما ديري الخل والحنة والطين، اما ديري الحامض والحنة والطين. المهم تتعطي واحد النتيجة زويونه البنات، جربوها وما تعكزوش وديروها، والله العظيم لا زوينة. لحقاش شحال من خطره كندير البومادات واللي قالوها لي كنشريها نديرها، والو ما عطاتني حتى نتيجة من غير هذا الطين والزيت. انا درت غير الطين والزيت عطاتني نتيجة، وسولت البنات قال كاين اللي دار الحنة حتى هو عطاتهم نتيجة. هانتوما البنات، وكنتمنى تعجبكم هاد الوصفة اللي عطيتكم ديال الكزيمه. وشكرا البنات، وما تنساونيش من الكومونتيرات، وما تنساونيش من ال abonner. وشكرا البنات، شكرا.